شقل شاف وجهي بلون التراب. وسأل باليمنى لو باليسرى مدفون. حياد علينا ودت ما مشينا شو ركض رحنا لها من طلبة العون. الله الله. اسود ونستحن ماشيها بالليل. نحاذر خاف يحكي الشيل تتخون. الله. نعرف الحر قبل ما يتوب الحسين. الله الله. ونعرف البتشة ضحكة وهزة متون. نعرف الحر لو ان مو يهدي الجناح، لو ان مقصوص رجله واعمل عيون. الله. صحيح ما يعرف الصقر يشوي. الحريجة هو ولا ينقالتهم. الله الله. أنا ضد فكرة الحرب الإشارات. أأشر ليش خايف؟ خلي يشوفون الموت يصيح لي وما ألتفت ليه. اجيتك موش بوك مكشر سنون زحمة أنا التفت لو صاح للموت. الله. الحس اللي يفتهمني من التفت كون. الله الله. عندنا أصغر طفل، أصغر طفل بيداخة شيوخ. عندنا اصغر طفل بيداخة الشيوخ. قم قم قاعد تعلم من اللي يقعدون. الله الله. ولو ان يسمع فراضه وسولف الشيخ يضحك على الفريضه وعلى الفرض. الله. وضحك حتى الفريض الضامن وياه. الزلم سكتت ويفتر بيهم الكون ولكن ما سكت، يضحك لحد ما اختنق من الفريض وصار مجنون. الله. وزمخ بيه برا اطلع العب هناك هوايه بعمرك وقاعد يلعبون. انشفى القمقم. هنا حكى طفلنا بود احنا الكبار لحد الان ما حكى. كفو والله. انشفى القمقم وتذوق مرور تلقاع. الله. وغندب على الفريض وقال ممنون. يا سلام. انا العب شرط بعقود الكبار، حكايه عقل ومن راس مجنون. الله الله. ضحكت على الفريضه ضايقه وليش؟ طفل ما طلع على قد عقلي. ضحكت على الفريضه الضايقه وليش؟ الضحك حكمه ولكن ما يفهمون. فريض ما يعبر الضحكه ترجاه. الله الله. يعبر العايزه ويترس له ماعون. الله. يدبر امر العشيره ويرضي الاطراف. راي يصير لهم من يتيهون راح اختين لان موضوعنا يطول. الحكي نسمه بشبك ولد. الله الله. وليس هواء في شبك. الحكي نسمه بشبك بس ما يفقهون. شقل شاف وجهي بلون التراب وسأل باليمنى لو باليسرى. لو باليسرى.